Bonsoir Azul. Ce direct est destiné à rassurer les parents des supporters oranais qui sont venus ce soir, qui ont été victimes d'un accident à la sortie ouest de la ville de Tizi Ouzou. Donc, en kabyle, si vous permettez, بغا كندوي سريده كيني باش اد دناوي اد ثبت باللي انا rassurer تيواشولين les supporters وهران ديال داكيني غير تيزي وزو. Donc, un accident s'est produit à la fin du match JSK MCO, à la sortie ouest de Tizi Ouzou. Un fourgon a dérapé. Donc, il y a eu des blessés qui ont été évacués rapidement au CHU de Tizi Ouzou, où nous nous sommes rendus. Je viens de rentrer, où nous avons interrogé un supporter de, il était avec un groupe, un supporter du Mouloudia d'Oran, donc qui rassure sur l'état des blessés. Nous, pour, donc, pour éviter toute propagation d'informations erronées qui faisait état de décès alors qu'il n'en a jamais été question. Donc, nous allons l'écouter si vous voulez. J'ai fait un enregistrement, donc il va nous préciser comment, voilà, c'est des supporters oranais que nous avons rencontrés au niveau du CHU de Tizi Ouzou. Donc, il rassure sur ces blessés. Écoutons-le. نعم. تسقسيني ونهضر ولا؟ نسقسيك تهدر. Alors من فضلك، كيفاش صارت l'accident هذا؟ دروك الحديث احنا خرجنا من الصاد، دروك راك تعرف كي نكونوا في الصاد نكونوا عيانين وخارجين، بنادم كاع يبغي يرقد. oui. هي c'est vrai كانت شويه عنود صوت وحنا ما نعرفوش هنا طريق ما تعرفوش. الناس تاع تيزي وزو يقولوا باللي هذاك ال virage واعر. واعر، oui. c'est-à-dire شحال من accident ماشي غير عليه، جات فينا حنا، جات فينا حنا. حنا بالك ما على بالناش كي شغل في رمشة عين لقينا رواحنا رايحين، كاين هذيك ال bordure ضربنا فيها، صار اللي صرا، الحمد لله. شحال évacués منكم؟ كيفاه؟ كاع جابوهم، جاو les secours الحمد rapides لله. ولا؟ جاو les secours rapides، même حنا كنا rapides، حنا خرجنا صحابنا. انا واحد من الناس اللي راني نهضر معاك خرجت زوج صحابي، واحد كان تحت الطوله تاع الطويوطا خرجته، وكان واحد اخر ثاني حاصل ما بين كراسه خرجته، واللي كان حاصل ما بين كراسه الحمد لله راه برا معانا. كاين واحد ثاني راه برا معانا ثاني، راه عنده قرد شق صغير في الرجل تاعه، ان شاء الله ربي كاع يشافيهم. وكاين وحدين راهم باش نقولوا حاله خطيره عندهم، يتطلع عمليه جراحيه، c'est-à-dire يلاقي يقعدوا. شحال فيهم؟ زوج؟ زوج هذا ما كان، وكاين ربعه راهم في les soins، في les radios، كل شيء. دوك يخرجوا، خرجوا زوج والحمد لله. والناس les pages، بعض les pages ما على باليش، المواقع التواصل الاجتماعي تقول باللي كاين فيها موتاك، واحد يقول زوج، واحد يقول ثلاثه، واحد يقول ثمانيه. ما كاينش. انا انا نديها من عندي ومن عند كاع الناس. الحمد لله صحابي انا دخلت عندهم وشفتهم بالواحد وهضرت معاهم بالواحد، كاع راهم يهضروا وكاع لاباس. قلت لك كاين زوج يطلبوا عمليه جراحيه، وواحد راه تحت المعاينه عنده scanner، c'est-à-dire يا est-ce que يديروا لها opération، c'est-à-dire يولوا ثلاثه. دروك normalement انا دي حاجه اللي ناكدها، الحمد لله ما عندناش وفيات، ورا ونص اللي كانوا في الطويوطا فايت النص. الحمد لله عندنا 10 تاع 10 تاع الاصابات، زوج قلت لك ماشي حاله خطيره وماشي كوما، قلت لك باللي يطلبوا عمليه جراحيه على حساب الناس. وحاجه اللي نقولوا الحمد لله. وقاموا بكم لهنايا؟ هنايا اول واحد انا كي دخلت لقيت راحوا سليمان، راحوا سليمان donc وهراني والناس كاع تعرفه، وراه راه يخدم هنا في شبيبه القبائل مساعد مدرب. جا هو الاول هنايا، وجا الملال رئيس كاع les autorités تاع JSK، الوالي. الوالي، ما على باليش، حنا ما نعرفوش هنا الوجوه، شكون est-ce que هذا الشيف دايرة ولا المدير ولا المدير تاع السبيطار. الله يكثر خيرهم. ناس تيزي وزو كاع، soit مناصرين، soit هادو اللي يسكنوا حدا الحي، soit اللي سمعوا، كاع جاو عندنا. نشكروهم، حنا ثاني نشكروهم ونقولوا لهم الله يحفظكم. دروك الحمد ما لله. عندنا راهي سلام. نعوضوها لكم في الخير. وفريق شباب القبائل نعوضوها له، نقولوا له يا ربي ان شاء الله تدوا البطوله. ان شاء الله. وكاع اللي وقفوا معنا نعوضوها لهم في الخير ويعاونونا غير بالدعاء، هذا ما كان. بارك الله فيك. بارك الله. Et كما راكم سمعتوا، comme vous venez de l'entendre, donc ce supporter, il rassure sur l'état des blessés. Il n'y a pas de décès. Il y a trois cas qui méritent donc des opérations chirurgicales. L'un d'eux, il doit subir certainement un scanner, d'après ce supporter qui a visité les malades. Nous, on ne nous a pas permis d'entrer, malgré que nous soyons de la presse, et malgré qu'on a insisté de voir un médecin, personne n'a voulu. Donc, on nous a renvoyé, on a vu un supporter. Donc, notre intention était simplement de rassurer, de rapporter l'information telle qu'elle est. Donc, malheureusement, donc, on travaille toujours dans ces conditions. Un gardien peut empêcher. Voilà. L'essentiel, ils vont bien, d'après ce supporter. نعاودها بالعربية. donc شفنا الأخ هذا من وهران قالنا، وراكم سمعتوه، نعاودوا نجوزوا l'enregistrement تشوفوا باللي ما كانش، d'après في الوقت وين في فيسبوك يقولوا بالك كاين موتى، ما كانش منها. donc c'est un démenti من عند les supporters، ماشي من عند les responsables، من عند les supporters. un supporter اللي لقيناه هناك في ال CHU محمد نادر de تيزي وزو، نعاود نسمعوا له واش قال. نعم. فيني ونهضر ولا؟ صحيت. alors من فضلك، كيفاش صارت l'accident؟ دروك الحادثه، احنا خرجنا من الصاد. دروك راك تعرف كي نكونوا في الصاد نكونوا عيانين وخارجين، بنادم كاع يبغي يرقد. oui oui. هي c'est vrai كانت شوية تاع تصب وحنا ما نعرفوش هنا. طريق ما تعرفوش. الناس تاع تيزي وزو يقولوا باللي هذاك ال virage واعر. واعر، oui. c'est-à-dire شحال من accident ماشي غير عليه، جات فينا حنا، جات فينا حنا. حنا بالك ما على بالناش، كي شغل في رمشة عين لقينا رواحنا رايحين، كاين هذيك ال bordure ضربنا فيها، صرا اللي صرا، الحمد لله. شحال évacués منكم؟ كيفاه؟ كاع جابوهم، جاو les secours؟ الحمد rapidement لله. ولا؟ جاو les secours rapides، même حنا كنا rapides. حنا خرجنا صحابنا، انا واحد من الناس اللي راني نهضر معاك خرجت زوج صحابي، واحد كان تحت الطولة تاع الطويوطا خرجته، وكان واحد اخر ثاني حاصل ما بين كراسة خرجته، واللي كان حاصل ما بين كراسة الحمد لله راه برا معانا. كاين واحد ثاني راه برا معانا ثاني، راه عنده قرد شق صغير في الرجل تاعه، ان شاء الله ربي كاع يشافيهم. وكاين واحدين راهم باش نقولوا حاله خطيرة عندهم، يطلبوا عملية جراحيه، c'est-à-dire يليق يقعدوا. شحال فيهم؟ زوج؟ زوج، هذا ما كان. وكاين ربعه راهم في les soins، في les radios، كل شيء. دوك يخرجوا، خرجوا زوج والحمد لله. والناس les pages، بعض les pages، ما على باليش، المواقع التواصل الاجتماعي تقول باللي كاين فيها موتاك، واحد يقول زوج، واحد يقول ثلاثه، واحد يقول ثمانيه. ما كاينش. انا نديها من عندي ومن عند كاع الناس. الحمد لله، صحابي انا دخلت عندهم وشفتهم بالواحد وهضرت معاهم بالواحد، كاع راهم يهضروا وكاع لاباس. قلت لك كاين زوج يطلبوا عملية جراحية وواحد راه تحت المعاينه، عنده scanner، c'est-à-dire يا est-ce que يديروا له opération، c'est-à-dire يولوا ثلاثه. دروك normalement انا دي حاجة اللي ناكدها، الحمد لله ما عندناش وفيات، ورا ونص اللي كانوا في تويوتا فايت النص. الحمد لله عندنا 10 تاع 10 تاع الاصابات. زوج قلت لك ماشي حاله خطيرة وماشي كوما، قلت لك باللي يطلبوا عملية جراحية على حساب الناس. وحاجه اللي نقولها الحمد لله. وقاموا بكم هنايا؟ هنايا اول واحد انا كي دخلت لقيت راحوا سليمان، راحوا سليمان donc وهراني والناس كاع تعرفه، وراه راه يخدم هنا في شبيبة القبائل مساعد مدرب. جا هو الاول هنايا، وجا الملال رئيس كاع les autorités تاع JSK. والوالي. الوالي ما على باليش، حنا ما نعرفوش هنا الوجود شكون، est-ce que هذا الشيف دايرة ولا المدير ولا المدير تاع السبيطار. ناس تيزي وزو الله يكثر خيرهم. ناس تيزي وزو، ناس تيزي وزو كاع، soit مناصرين، soit هادو اللي يسكنوا حدا الحي، soit اللي يسمعوا، كاع جاو عندنا. نشكروهم، حنا تاني نشكروهم ونقولوا لهم الله يحفظكم. دروك ما عندنا نعوضوها لكم في الخير. وفريق شباب القبائل نعوضوها له، نقولوا له يا ربي ان شاء الله تدوا البطولة ان شاء الله. وكاع اللي وقفوا معنا نعوضوها لهم في الخير ويعاونونا غير بالدعاء، هذا مكان. بارك الله بارك الله ان شاء الله. كان كاس السلام un supporter كاين المولود وهران يضرب un accident، il y a eu des blessés évacués au CHU، à l'unité Mohamed Nadir du CHU de Tizi Ouzou. Donc ils ont été évacués, ils ont été traités, certains nécessitent, deux cas nécessitent des opérations chirurgicales, un autre il nécessite un scanner pour voir son état. Donc, mais pour le reste, il n'y a pas de décès. Donc, c'est un démenti d'un supporter qui dit avoir vu tous ses amis un à un les blessés. Donc, il n'y a aucun problème. Donc, تيديني قبيليت نرزا غير السبيطار اسدوان مولدات معمر تمدينة اسدوان محمد يدير سورتي عندهم ان نبغى نظر les blessés كي وغجنارا وغيجاريون gardien خاص الناس des journalistes وغيجارا رونفوينا ثم السرايا غير ثايض ميد نوفا les supporters كيني نستقساتن وجاوب غادي يوم ديكسن إنات وريلا ولا الموتى لان ثلاثة les cas سين il nécessite des opérations chirurgicales وغادي يسفهم هذا شو l'opération إن تزرعتن هدرون normal وتنيو ويس ثلاثة إن دي لا قد يساعدني غان scanner. donc نعاود نقولها بالعربية parce que j'ai fait en réalité ce direct pour les gens de l'ouest du pays, donc pour les habitants d'Oran, c'est pour donc les rassurer, pour dire que l'accident, il y a eu un accident, ils ont été évacués rapidement au CHU de Tizi Ouzou, où ils ont été bien pris en charge. Donc le supporter, il dit que donc les blessés, il y a uniquement deux cas, les autres ils sont sortis, ils sont normaux. Deux cas, ils sont gardés pour subir des opérations chirurgicales qui ne sont pas graves, donc ce n'est pas des cas graves. Et le troisième, il nécessite un scanner. Donc, هذه هي les blessés. donc جابوهم l'hôpital وشافوهم، غير زوج حالات لازم لهم عملية جراحية وواحد حاله لازم له سكانر. هذا واش قلنا هذا، وقالنا شفتهم، je les ai vus personnellement. نعاود une troisième fois نعاود لكم، بالك اللي لحقوا بنا دروك، نعاود نسمع واش قال لنا هذا ال supporter. alors من فضلك كيفاش صارت l'accident؟ دروك الحادثه، احنا خرجنا من الصاد، دروك راك تعرف كي نكونوا في الصاد نكونوا عيانين وخارجين بنادم كاع يبغي يرقد. هي c'est vrai كانت شوية تاع تصب وحنا ما نعرفوش هنا. طريق ما تعرفوش. الناس تاع تيزي وزو يقولوا باللي هذاك ال virage واعر. واعر. c'est-à-dire شحال من accident ماشي غير عليه، جات فينا حنا، جات فينا حنا. حنا بالك ما على بالناش كي شغل في رمشة عين لقينا رواحنا رايحين، كاين هذيك ال bordure ضربنا فيها، صرا اللي صرا، الحمد لله. شحال évacués منكم؟ كيفاه؟ كاع جابوهم، جاو les secours؟ الحمد rapides؟ لله. ولا جاو les secours rapides، même حنا كنا rapides، حنا خرجنا صحابنا. انا واحد من الناس اللي راني نهضر معاك خرجت زوج صحابي، واحد كان تحت الطولة تاع الطويوطا خرجته، كان واحد اخر ثاني حاصل ما بين كراسة خرجته، واللي كان حاصل ما بين كراسة الحمد لله راه برا معانا. كاين واحد ثاني راه برا معانا ثاني، راه عنده قرد شق صغير في الرجل تاعه، ان شاء الله ربي كاع يشافيهم. وكاين واحدين راهم باش نقولوا حاله خطيرة عندهم، يطلبوا عملية جراحيه، c'est-à-dire يلاقي يقعدوا. شحال فيهم؟ زوج؟ زوج، هذا ما كان. وكاين ربعه راهم في les soins، في les radios، كل شيء. دوك يخرجوا، خرجوا زوج والحمد لله. والناس les pages، بعض les pages، ما على باليش، المواقع التواصل الاجتماعي تقول باللي كاين فيها موتاك، واحد يقول زوج، واحد يقول ثلاثه، واحد يقول ثمانيه. ما كاينش. انا انا نديها من عندي ومن عند كاع الناس. الحمد لله، صحابي انا دخلت عندهم وشفتهم بالواحد وهدرت معاهم بالواحد، كاع راهم يهضروا وكاع لاباس. قلت لك كاين زوج يطلبوا عملية جراحية وواحد راه تحت المعاينه، عنده scanner، c'est-à-dire يا est-ce que يديروا له opération، c'est-à-dire يولوا ثلاثه. دروك normalement انا دي حاجة اللي ناكدها، الحمد لله ما عندناش وفيات، ورا ونص اللي كانوا في الطويوطا فايت النص. الحمد لله عندنا 10 تاع الاصابات، زوج قلت لك ماشي حاله خطيرة وماشي كوما، قلت لك باللي يطلبوا عملية جراحية على حساب الناس. وحاجه اللي نقولها الحمد لله. وقاموا بكم لهنايا؟ هنايا اول واحد انا كي دخلت لقيت راحوا سليمان، راحوا سليمان donc وهراني والناس كاع تعرفه، وراه راه يخدم هنا في شبيبة القبائل مساعد مدرب. جا هو الاول هنايا، وجا الملال رئيس كاع les autorités تاع JSK والوالي. الوالي ما على باليش، حنا ما نعرفوش هنا الوجود شكون، هذا الشيف دايرة ولا الدير ولا المدير تاع السبيطار. ناس تيزي وزو، الله يكثر خيرهم. ناس تيزي وزو، ناس تيزي وزو كاع، soit مناصرين، soit هادو اللي يسكنوا حدا الحي، soit اللي يسمعوا، كاع جاو عندنا. نشكروهم، حنا تاني نشكروهم ونقولوا لهم الله يحفظكم. دروك الحمد ما لله. عندنا الله يسلم. نعوضوها لكم في الخير. وفريق شباب القبائل نعوضوها له، نقولوا له يا ربي ان شاء الله تدوا البطوله. ان شاء الله. وكاع اللي وقفوا معنا نعوضوها لهم في الخير ويعاونونا غير بالدعاء، هذا مكان. بارك الله بارك الله فيك، ان شاء الله. voilà، هي اكد السلام وال supporters كاينين المولودية وهران يدي يحضر ولا نسى يتيكي l'accident كاين ولا نسى évacué ولا نسى كاين البوس ني يخدم l'accident يديرابي يكشم يديو ال virage يعارض كاين ذي تيزي وزو. donc voilà، donc نعاود نقولها لصحاب وهران، ما تقلقوش، على حساب راكم سمعتوه. نعاودو dernière fois نفوتو l'enregistrement sonore هذا نتاع ال supporter هذا اللي لقيناه مع جماعه، مع صحابو كاع لهناك، وحكانا كيفاش صرات l'accident وكيفاش جابوهم وقاموا بهم، ومن بعد هذا دروك رايحين كاينين اللي لقيناهم جابوا les fourgons واحد اخرين باش يجيبوهم يدخلوا الوهران. يقعدوا غير ثلاثه، زوج لازم يديروا عملية جراحية بلا شك يقوموا بهم rapidement بالك في الليلة هذه، وواحد رايح يدير un scanner pour éviter des problèmes، un scanner على خطر بالك pour éviter يصرى له كاش حاجه، الله لا يقدر ان شاء الله. والحمد لله راهم كاع سلامات malgré les blessés، les blessures هادو. طفيفة ان شاء الله. نعاود نسمعوا une dernière fois اللي دخلوا دروك معنا في ال direct هذا من تيزي وزو، تعاودوا تسمعوه وتسمعوا واش قال هذا ال supporter هذا. voilà، نسمعوا. من فضلك، كيفاش صارت l'accident هذا؟ دروك الحادثة احنا خرجنا من الصاد. دروك راك تعرف كي نكونوا في الصاد نكونوا عيانين وخارجين، بنادم كاع يبغي يرقد. oui. هي c'est vrai كانت شوية تاع نو تصب وحنا ما نعرفوش هنا. طريق ما تعرفوش. الناس تاع تيزي وزو يقولوا باللي هذاك ال virage واعر. واعر، oui. c'est-à-dire شحال من accident ماشي غير عليه، جات فينا احنا، جات فينا احنا. حنا بالك ما على بالناش كي شغل في رمشة عين لقينا رواحنا رايحين، كاين هذيك ال bordure ضربنا فيها، صرا اللي صرا، الحمد لله. شحال évacués منكم؟ كيفاه؟ كاع جابوهم، جاو les secours؟ الحمد rapidement لله. ولا؟ جاو les secours rapides، même حنا كنا rapides. حنا خرجنا صحابنا، انا واحد من الناس اللي راني نهضر معاك خرجت زوج صحابي، واحد كان تحت الطولة تاع الطويوطا خرجته، وكان واحد اخر ثاني حاصل ما بين كراسة خرجته، واللي كان حاصل ما بين كراسة الحمد لله راه برا معانا. كاين واحد ثاني راه برا معانا ثاني، راه عنده قرد شق صغير في الرجل تاعه، ان شاء الله ربي كاع يشافيهم. وكاين واحدين راهم ماشي نقولوا حاله خطيره، عندهم يطلبوا عملية جراحيه، c'est-à-dire الا يقعدوا. شحال فيهم؟ زوج؟ زوج، هذا ما كان. وكاين ربعه راهم في les soins، في les radios، كل شيء. دوك يخرجوا، خرجوا زوج والحمد لله. والناس les pages، بعض les pages ما على باليش، المواقع التواصل الاجتماعي تقول باللي كاين فيها موتى، واحد يقول زوج، واحد يقول ثلاثه، واحد يقول ثمانيه. ما كاينش. انا نديها من عندي ومن عند كاع الناس. الحمد لله، صحابي انا دخلت عندهم وشفتهم بالواحد وهضرت معاهم بالواحد، كاع راهم يهضروا وكاع لاباس. قلت لك كاين زوج يطلبوا عملية جراحية وواحد راه تحت المعاينه، عنده scanner، c'est-à-dire يا est-ce que يديروا له opération، c'est-à-dire يولوا ثلاثه. دروك normalement انا دي حاجة اللي ناكدها، الحمد لله ما عندناش وفيات، ورا ونص اللي كانوا في فايت النص. الحمد لله عندنا 10 تاع الاصابات، زوج قلت لك ماشي حاله خطيرة وماشي كوما، قلت لك باللي يطلبوا عملية جراحية على حساب الناس. وحاجه اللي نقولها. الحمد لله. وقاموا بكم لهنايا؟ هنايا اول واحد انا كي دخلت لقيت راحوا سليمان، راحوا سليمان donc وهراني والناس كاع تعرفه، وراه راه يخدم هنا في شبيبة القبائل مساعد مدرب. جا هو الاول هنايا، وجا الملال رئيس، كاع les autorités تاع JSK. والوالي. الوالي ما على باليش، حنا ما نعرفوش هنا الوجود شكون، est-ce que هذا الشيف دايرة ولا الدير ولا المدير تاع السبيطار. ناس تيزي وزو الله يكثر خيرهم. ناس تيزي وزو، ناس تيزي وزو كاع، soit مناصرين، soit هادو اللي يسكنوا حدا الحي، soit اللي سمعوا، كاع جاو عندنا. نشكروهم، حنا تاني نشكروهم ونقولوا لهم الله يحفظكم. دروك ما عندنا نعوضوها لكم في الخير. وفريق شباب القبائل نعوضوها له، نقولوا له يا ربي ان شاء الله تدوا البطولة ان شاء الله. وكاع اللي وقفوا معنا نعوضوها لهم في الخير ويعاونونا غير بالدعاء، هذا ما كان. بارك الله. بارك الله. ان شاء الله، بارك الله. voilà، السلامة سيد ال supporter كاينين، سمعتوه بودنيكم. الحمد لله سلامت، الحمد لله سلامت على اصحاب وهران. داروا un accident، c'est un dérapage. الحقيقة c'était prévisible les accidents في الوقت كيما هذا. طاح شوية النو، كي طاح شوية النو يصراو les accidents. علاش؟ parce que يلقاو تراب في الارض، يلقاو تراب في البودرون، donc شوية برك هكذا ما فيش كي ما يطيحش بزاف النو يقعد التراب هذاك يولي كي الصابون. لازم يمشيو الناس بالعقل، surtout اللي ما يعرفش مليح les virages، donc ça peut éviter. هذا واش صرا له، دار دخل في la bordure. ومن بعد في la bordure, d'après واش حكى صاحبنا هذا من وهران, donc دخل في la bordure وتقلبت, تقلب le fourgon de côté وصرا صراو des blessés. Donc les blessés غير ثلاثه اللي قعدوا, les autres داووهم, قاموا بهم, رايحين يولوا لوهران, وثلاثه يقعدوا يزيدوا يوم ولا زوج يوم, يومين, ça dépend شحال يليق لهم باش يديروا l'opération, une opération chirurgicale. بالك يديروا لهم دروك ويروحوا يدخلوا الا ممكن. واحد لازم يديروا له scanner pour éviter problème, بالك il a reçu un coup soit في العظم, soit في الراس, donc il vaut mieux un scanner pour éviter donc tout malentendu. Donc هذه هي. رحنا جبنا le sonore هذا من CHU محمد النادر نتاع تيزي وزو, جبناه وسقسيناه. Donc voilà, donc هذا شنو وليديني نقول لكم. الحمد لله صحاب وهران, الحمد لله سلامات, il y a pas eu de décès, il y a pas eu de mort, c'est l'essentiel. Le matériel يتخلف, les blessés يداواو ويشفوا ان شاء الله. هذا واش نحب نقوله لكم. اللي يشوفوا la vidéo, s'ils veulent la partager maximum باش يسمعوا surtout الاخ نتاعنا اللي هضر l'hôpital نتاع تيزي وزو. Donc c'est un supporter نتاع وهران, قال الحاله كيفاش راهي exactement. هذا واش حبيت نقول لكم. هذا كيف غير ونتيديني. Voilà ce que j'ai voulu m'impliquer comme je peux pour rassurer surtout les familles sur l'état des blessés. J'espère que il n'y aura pas de complications pour les blessés اللي قاعدين. ان شاء الله il n'y aura pas de complications. ان شاء الله يخرجوا سلامات, هما ثاني ثلاثه منهم يخرجوا سلامات. غدوه غدوه on va essayer de rapporter وين لحقت القضيه نتاعهم, الا قعدوا الا خرجوا. Bonne route الوهران, سلمونا على اصحاب وهران. الحمد لله سلامات, والسلام عليكم. إذا كون جا دير الخير لهنا ونينا هذا ازكى ما يبغى ربي غاف 8 ديال اكد لنا وقبل نوغال تزويلت لنا غاف 8 ديال الي تدي الاتحاد جا كون دير الخير لهنا. كون دمينا ازكى ما يبغى ربي ارتفات.